أزول فلاون، السلام عليكم. Voilà خاوتي، كاين قلواش الله يبارك ما شاء الله، قلواش كيما طلع فني كيما كسر ما شاء الله. الله يبارك، يعني سمين الله يبارك عليه. هاولك يا خاوتي، voilà. وكاين معاها هذه معزة de race سنين الله يبارك بالقرون كما يقولوا ال 11 ال 11 الله يبارك. هاولك يا خاوتي. وكاين المعزة ثانية هاو راهي هنا، le voilà، معها زوج ولادها. هاوليك كاين جدية حرة الله يبارك، وكاين معها الجدي الزوج، عندها زوج ولادها حورين الله يبارك. هاو المعزة كلشي ثلاثة، زوج معزات والعتروس الله يبارك. هاوليك ليهم الأمر يعيط أخوتي.